كي تكملي ديري شويه الزيت في يدك باش ما تلصقش العجينه، رميها هكذا مليح باش تجي رطبه، ومن بعد تخليها تستعفى. كي تفيقيها بلي مخصوصه الفرينه زينها شويه باش نعرفها هكذا، بغيتها مخصوصه شويه. هايليك ولات عجينه طريه، خليها تغطيها وتخليها تستعفى بلا ما تخمر، تستعفى برك. قسي توجدي الحشو، ما طيبيهش باسكو هاد لي سوفلي ديرهم الحشو بارد ماشي طايب. دوك نحط هاد تستعفى نوريكم الحشو واش غندير. الحشو كيما تحبي ديري. هكذا ديري لها شويه زيت، تقميها شويه هكذا باش تجي رطبه وتخليها تستعفى شويه. قسي توجدي الحشو. واش شابه العجينه هذه ان شاء الله تقميها كاع هكذا باش تجي رطبه. ديري طوماطيش كلش بارد في بارد ماشي طايبين. زيدي الفلفل الحلو، زيدي شويه هاد الحمر، جيبي فرماج زيدي وتزيدي الثوم. عجينه تعملي كويرات هكذا، ديري الزيت في يدك باش ما تلصقش يدك العجينه. هكذا تعملي كويرات. العجينه يرتاحها شحال يشبها وتعملي كويرات، حطيهم هكذا السنيوه. اللي عجبتها العجينه ضغط هكذا وتقطعي العجينه الى قدامك. حطي العجينه بالكاشي وترفدي وحده هكذا. هكذا باش ديري هاد السكريت ديري الفرينه، ديري العجينه خليها شكل دائري.
نديها رقيقة باش تاكل هكذا. ديري الحشو ماشي طايب هكذا بارد، ديري في الوسط. هكذا ومن بعد هذيك العجينة تغلقيها هكذا. ديري الشكل مثلث. ها شكل الهلال هايدي جات شابة. نزيد الثالثة ديري لهم صفر بعيدة، زيدي الحليب، زيدي لهم الجبن المبشور. واش حبيتي كحل، حبيتي خضار هكذا. هاهي ديريها البيض، تغسلها الفوشة طيب كي يشوفلي نوشو نورمال. ما حضرتش عليه من الفوق شاد النار. هايديك بدات طيب، دوكا نحوها نشعلو الكوشه من الفوق باش تخمر من فوق. دوكا تشعل حمارو هكذا. دوك نوريهولكم صحن التقديم.